12. إذاعة مصرنا الحبيبة تقدم بيان هام وخبر عاجل يهم كل المصريين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشرى لكل المصريين بدء تنفيذ قرار صرف منحة التموين من خلال منافذ صرف السلع التموينية بداية من شهر أغسطس 2022. وجاءت منحة التموين في رسالة اليوم التي تبعث على بونات صرف الخبز للأسرة المستحقة أو عن طريق رسالة على موبايلك. وتم حصر عدد 9,100,000 أسرة، بينهم 8 مليون من أصحاب البطاقات التموينية. المنحة كالتالي: إضافة 100 جنيه كدعم تمويني لمدة 6 أشهر للبطاقة التموينية المدرج عليها أسرة واحدة. إضافة 200 جنيه كدعم تمويني لمدة 6 أشهر للبطاقة التموينية المدرج عليها من أسرتين ل3 أسر. إضافة 300 جنيه كدعم تمويني لمدة 6 أشهر للبطاقة التموينية المدرج عليها أكثر من 3 أسر. وصرح وزير التموين إن الدعم الاستثنائي سوف يصل للمستحقين فقط، وهم كالتالي: كل أسرة يقل دخلها الشهري عن 2700 جنيه، كل أسرة يقل معاشها عن 2500 جنيه، أصحاب معاش التكافل وكرامة، أصحاب معاش التضامن الاجتماعي، الأرامل والمطلقات، العمالة الموسمية والعاملون في الزراعة، الباعة الجائلون وأصحاب الحرف، القُصّر ممن ليس لديهم عائل أو دخل ثابت، أصحاب الأمراض المزمنة وذوي الاحتياجات الخاصة، والحاصلون على مؤهلات دراسية ولا زالوا بدون عمل. وسيتم صرف الدعم في صورة سلع تموينية. مبروك لمن يستحق، وعظيمة يا مصر يا أرض النعمة. طبعا بشرى وفرحة كبيرة لمصريين كتير أوي، لكل المصريين. كل إنسان في احتياج لدعم، أما الدعم يكون من بلدك معنى كده إن بلدك حاسة بيك وحاسة باحتياجك وبتساعدك وبتقف جنبك وبتسندك على قد ما تقدر ويمكن أكتر. فالفرحة فرحتين: فرحة إن بلدي حاسة بيا، وفرحة إن أنا هجيلي زيادة. يمكن الزيادة مش كتير، لكن في ناس دي عندها كتيرة قوي لأن ما عندهاش خالص. وفعلا الشروط اللي محطوطة لصرف الدعم شروط حقانية جدا، موازين عادلة. ويا رب الفرحة كل الكل. ابدأ من النهاردة، انتظر رسالة تجيلك على الموبايل أو تكون في البون اللي بتصرف بيه الخبز اليومي. الناس بتروح تاخد عيش ببطاقة التموين، بيطلع لها إيصال أو بون هتلاقي مكتوب فيه إن عندك دعم 100 200 300. بتاخد الإيصال وبتروح على أقرب تاجر تموين أنت بتتعامل معاه وتطلبه إن يضيف لك الدعم ده. الرسالة هتوصل في خلال أسبوع على لسان مسؤول التموين لأصحاب الاحتياجات اللي اتكلموا عنها وذكروا الشروط بتاعتهم. إذا توفرت فيه الشروط دي والرسالة ما جتلكش، اوصل لأقرب مكتب تموين واستفسر، أو شوف لو كان في خط ساخن للتواصل استفسر منه. لكن لو انطبقت عليك الشروط كن متأكد إنها تصلك الرسالة يا إما عن طريق الموبايل أو في بون التموين. مبروك لكل اللي جالهم الدعم. 6 شهور مش قليل، حلوين ونعمة من عند ربنا، وكل يقول الحمد لله. عظيمة يا مصر يا أرض النعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشرى لكل المصريين بدء تنفيذ قرار صرف منحة التموين.